السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا مع بعض في فيديو جديد، وهنعمل في الفيديو بتاع النهاردة ان شاء الله صينية السمك البوري بالبطاطس مع الكزبرة وطاجن البطارخ. ان شاء الله يا رب يعجبكم. عندنا دلوقتي في المقادير حوالي 4 سمكات بوري، وفلفل ترانشات، طماطم ترانشات، بصل متقطع رفيع، بصلتين متقطعين رفيع، نص كيلو من البطاطس متقطع رفيع برضو. وعندنا البطارخ بتاعتنا. البطارخ دي طالعة من السمك البوري، هو الايام دي مبطرخ وجميل. عندنا هنا في الهون توم وفلفل رومي وكزبرة، والتوابل بتاعتنا كركم وكاري وملح وكمون. وبس كده هندق كل الحاجات ديت في الهون، ولما يتهرسوا كويس هننزل عليهم بليمونة. وبعد كده نبتدي بعد ما غسلنا السمك طبعا بتاعنا والبطارخ بالمية والملح كويس جدا وصفناهم، هننزل عليهم بمعلقة على البطارخ بمعلقة من الخلطة، وهنحشي السمك البوري بردك بنفس الخلطة بتاعتنا اللي احنا دقيناها في الهون، ونسيبهم شوية يتبلوا اهوت. هنحشي الكمية كلها. طبعا البطارخ ليها طريقة تانية، ان هي ممكن تتقلي يعني تتبدر بالدقيق وتتقلي في الزيت، بس دي الطريقة التقليدية. انا حبيت اغير المرة دي. لو حد مش حابب ان هي تتقلي ممكن يجرب الطريقة دي، وان شاء الله يا رب تعجبه. بس كده تبلنا كمية السمك بتاعتنا، وبعدين من بره بقى هنملحها بالكمون والملح والكزبرة. نمسك سمكية كده اهوت ونملحها بالكمون والكزبرة عشان تديها طعم وتبقى متملحة، يعني ما تبقاش السمكية عدمة يعني. عندنا هنا بقى طاجن البطارخ. قطعت بصلاية ترانشات وحطيتها في قعرية الطاجن، وهقلب معاها معلقة سمنة بلدي طبعا، او بديلها الزبدة المتاح عندنا يعني نعمل بيه، او ممكن الزيت، بس السمنة يعني بتديها طعم حلو جدا، يعني بتبقى غنية كده في طعمها. وبعد ما شوحنا البصلاية كده دوبك ودبلت معانا، هننزل بكمية البطارخ بتاعتنا بالشكل ده، ونخلي بالنا لان هي ما بتستحملش خالص وبتتهري بسرعة، فخلينا يعني ايه نتعامل معاها برفق جدا يعني. ويعني معلقة قسمتها على 2، نص حطيته تحت مع البصلاية، والنص التاني حطيته من فوق الوش على البطارخ، وكده هدخلها الفرن. هنا بقى صينية السمك، هحط البطاطس وهنزل في فوقيها بالخضار بتاعنا اللي هو البصل والفلفل. هنا مش هنستعمل صلصة خالص، احنا عايزين الأغلبية للون الأخضر اللي هو جاي من الفلفل والكزبرة. ريحتها يا جماعه وطعمها تبقى حلو جدا. وديت الدقه اللي فاضت من السمك، زودت عليها معلقه كركم بس كده، ومعلقه بابريكا، وقلبتها كويس جدا مع بقيه الخضار. وهنا بقى هزود كزبره او اي نوع خضار متوفر، بقدونس، شبت، مفيش مشكله. هو هنا كنت مفرزه ال3 انواع، فنزلت بيهم كلهم على البطاطس، وهنزل بمعلقتين زيت كبار بس كده، وهديها تقليبه. وبعد كده هجهز صينيه، او ما ننساش طبعا عصره الليمونه. وهجهز صينيه بتدخل الفرن. هننزل بقى بكميه البطاطس كلها مره واحده، زي ما قلت لكم ده حوالي نص كيلو من البطاطس. بس كده هفردها في الصينيه. وبعد كده السمك اللي حشيناه وتبلناه هبتدي ارصه من فوق البطاطس، وهزود بس حوالي نص كوباية مية، وهوزعها كده على البطاطس علشان اضمن بس ان البطاطس تستوي يعني. واخر حاجة هحط كده معلقة سمنة بردك او زبدة المتاح عندنا، وهوزعها على البطاطس. كل دوت بيديها طعم حلو جدا، وبتبقى طعمها مختلف يعني عن اي حاجة تاني. طعم السمنة او الزبدة بيبقى مختلف جدا عن الزيت.
بس كده هرص السمك بتاعنا عادي جدا، وهكون مشغله الفرن. اوريدي هو شغال على طاجن البطارخ. هدخل بقى فيه طبعا على الرف الاخير علشان يستوي، وهكون على درجة حرارة عالية علشان انتوا عارفين السمك ما بياخدش سوا. بس اهم حاجة هغطيه علشان خاطر ايه، البطاطس تستوي معانا. ولما خلاص البطاطس تكون استوت هكشفه بقى، ولو ما احمرش هشغل الشواية. وهنا بس يا دوبك كده جرنشت الوش بتاعه بشوية طماطم حلقات، فلفل حلقات. ممكن نستغنى عنها خالص مفيش مشكلة، بس هي بتدي منظر يعني، وطعمها برضك في الاكل بيبقى حلو جدا. وهنرش بس كده عليها رشة من التوابل بتاعتنا، ملح فلفل كمون اي حاجة، بس نطعم الخضار اللي احنا حطيناه فوق الوش. بس كده كده طاجن البطارخ معانا اهوت استوى. طلعته وعملت جنبها رز ابيض. وادي صينية السمك بعد ما استوت، ما كانش وشها احمر، فولعت عليها الشواية بس 5 دقايق. وده شكلها طبعا يعني يفتح النفس لأي حد يعني. خفيفة، طعمها حلو، من غير بقى ولا قلي ولا شوي ولا وجع دماغ. وقدمت جنبها الطحينة. وادي طاجن البطارخ بتاعنا في منتهى الجمال بصراحة. اهوت مستوي وجميل، ومفيش طبعا ولا زفارة ولا اي حاجة، لان زي ما انتم شايفين الطاجن ناشف اهوت، ولا في سائل ولا في اي حاجة تعمل زفارة. وادي السمك بتاعنا قلبه ابيض اهوت وطري جدا، مش ناشف ولا اي حاجة. والبطاطس مستوية زي ما انتم شايفين.